شوربه بالشعريه وخزو. زلافه ديال الشعريه رقيقه من الاحسن كندير ديال السفه اللي كتجي خفيفه ودغيا كطيب. زلافه ديال الشعريه السفه، جوج خزيات محكوكين في حكاكه الغليطه، واحد البصله كبيره، شويه ديال قطعة اللحم الا كاين، المهم الدجاج ولا المهم اللي موجود الا كاين، شويه الملحه، شويه البزار، معلقه كبيره ديال مطيش هاد الحك، ومعلقه كبيره ديال الزبده او الزيت اللي موجود، معلقه سكينجبير، ومعلقه ديال القزبور، معلقه ديال الخرقوم صغيره، وكتقلى هاد الشيء كله. كناخذ الطنجره ونحك فيها البصله مطيشه العطريه كامله وشويه ديال معلقه الزبده ولا زيت العود، ونحرك هاد الشيء وندير العطريه ومع خيزو، عفوا الخيزو حتى هو كيتشحر مع هذاك في الاول، وملي كتكبي الماء حتى كيغلى كتضيفي هذيك الزلافه ديال الشعريه، صافي كتحركيها واحد شويه، ما كملش 10 دقائق هي عندك شوربه ديال الشعريه وخيزو. وجربوها ان شاء الله وربي يحفظك. اكيد هادو كلهم يعني ممتازين وغادي نجربهم ان شاء الله، الله يعطيك الصحه تبارك الله. غادي نمشيو لشوربه السمك.